السلام عليكم زبائننا الكرام، كما عودكم سوق بغداد للبضائع الأوروبية بتوفير أفضل المنتجات وأفضل العروض وبأنسب الأسعار. اليوم جتنا الوجبة الجديدة من العدة اليدوية من شركة ميلتو باور، شركة غنية عن التعريف، ألمانية الصنع. تقدر تتأكد من الباركود الموجود على الكرتون. مثل ما ذكرنا 186 قطعة، سعرها 125,000. طبعا تحتوي على إطارات مثل ما جاي نشوف، وتحتوي أيضا على يده. هسه راح نفتحها ونشوفكم اللي بداخلها. تحتوي على اسبانه من قياس 8 الى قياس 17، وايضا تحتوي على لقم من قياس 4 الى قياس 30، وتحتوي على راجز كبير وبالاضافة الى ذلك راجز صغير. ايضا القطعة الثانية تحتوي على انواع الدرنفيسات مثل ما جاي تشوفون، والالنكي وغيرها من المواد اللي يستخدمها الشخص منزليا. طبعا تستخدم منزليا، وايضا تستخدم لاصحاب الحرف، وايضا تستخدمها كعده داخل السيارة. مثل ما ذكرنا السعر 125,000. يوجد خدمة توصيل داخل بغداد 5,000، وباقي المحافظات 10,000. العنوان بغداد، شارع فلسطين، تقاطع النخلة، باتجاه النادي التركماني، مجاور لعماره الساجي. اهلا وسهلا بكم شباب.